السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حياكم الله إخواننا الكرام. إن الله تعالى يقول في كتابه: وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة، ويقول جل جلاله: وما بكم من نعمة فمن الله، وما بكم من نعمة فمن الله. لو تأملنا إخواني ما فينا من نعم، نعمة البصر، ما بدون البصر كيف نحيا؟ نعمة السمع، لو لم يكن عندنا سمع كيف كنا سنعيش؟ نعمة النطق والتعبير، لو لم يكن عندنا القدرة على الكلام والتعبير كيف سنوصل ما في خواطرنا إلى من حولنا؟ نعمة القدمين والرجلين، لو لم يكن لنا رجلان أو لو سلب الله عز وجل منا هذه النعمة كيف سننتقل من مكان إلى آخر؟ نعمة اليدين، لو لم يكن عندنا يدان أو عندنا يد واحدة والأخرى غير موجودة أو مشلولة، كيف سنقضي كيف سنلبس ثيابنا؟ كيف سندخل إلى الحمام؟ كيف سنأكل الطعام؟ كيف سنصنع أشياءنا؟ لو تأملتم يا إخواني ما فينا من فوق إلى تحت، قطعة قطعة وعضوا عضوا، لرأيتم أننا عبارة عن نعم ركب بعضها فوق بعض، ولفهمنا معنى قوله تعالى: وما بكم من نعمة فمن الله سبحانه وتعالى. إن من أعظم المصائب التي نحن مبتلون بها، وأنا واحد منكم، أننا نغفل عن هذه النعم أنها من الله، ويحدث معنا ما أستطيع أن أسميه إلف النعمة. إلف النعمة، لما نألف النعمة، نألف أننا إذا أردنا أن نذهب من هنا إلى هناك مشينا، نألف أننا ننظر ونستعمل الأعين، نألف أننا لما نتكلم نفتح فمنا ونخرج الكلام ويفهم من حولنا علينا، هذه كلها نعم، لكننا من شدة ما ألفناها نسينا بأنها نعم، أو فصلنا بينها وبين موجدها، فصرنا ننظر إليها وكأنها هكذا لوحدها مستقلة. كم من نعمة في أجسادنا من الداخل، الكلى تعمل ونحن لا نشعر، القلب يعمل ونحن لا ندري، الدماغ وما أدراك ما الدماغ، الجهاز الهضمي وما أدراك ما الجهاز الهضمي، الرئتان والتبادل للأكسجين وغاز ثاني أكسيد الكربون دخولا وخروجا إلى الرئتين، ونشر ذلك في الجسم كله، نشر الأكسجين وطرد ثاني أكسيد الكربون الغاز الذي يضرنا ولا يفيدنا. كل هذا وأضعافه وأضعافه من نعمة الأعصاب ونعمة العظام والدورة الدموية، وماذا نعد؟ لذلك قال ربنا: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها، في آية قال: إن الإنسان لظلوم كفار، وفي الأخرى قال: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم. فمن جهة الله إن الله لغفور رحيم، ومن جهتنا نحن إن الإنسان لظلوم كفار. أسأل الله عز وجل أن يمتعني وإياكم بسائر ما أنعم علينا، وأن يديم علينا نعمه ظاهرة وباطنة، إنه تعالى سميع قريب مجيب. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Oh.